وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، حضرة رئيس الحسن الميمونة وأساتذة الكرام وإخوة الأفاضل وضيوف الأماجد، السلام عليكم تعالى وبركاته. إن مما يزيدني بهجة وسرورا أن قمت بين أيديكم ساداتكم لإلقاء كلمة في سيرة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، وإنها لنعمة عظمى ومنة الكبرى أن بعث الله رسوله رحمة للعالمين وهدى للمستبصرين ونورا يبدل ظلم الفتن والجاهليات، فأحيا به قلوبا ميتة وأشمع به آذانا صما وأنر به أعين عليا، وجعل رسالته خاتمة خالدة شاملة كل أسود وبيد كل حر وعد وكل عربي وعجمي، فبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار. فأرض وأجل وأكرم بذلك الرسول الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، فأبان الخير كله ودعا إليه وأبان الشر كله وحذى منه وسعى كل السعي وبذل كل الوسع، وفي هداية أمتي والأصل بأيديهم إلى سبل الفوز والنجاة، واصرف عن كل تسوهم عاقبة. وكما قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن الخير كل الخير في اتباع سنته واقتفاء أثره وسلوك طريقته، وسبيل ذلك معرفة أقواله وأفعاله وتدارس في سيرته، فإنها المعين الذي لا يغضب والروضة الندج التي لا تنقطع ظهرها، وهي النموذج الأمثل الذي لم يتطرق إليه عبث أو تزوير ولم تدله يد المائلين إلى هذا الاتجاه الفكري أو ذاك، وما ثم فهي معين لا ينذب ومنبع خيرا لا ينقطع، فكلما قلب المرء ذر فيها وأوعى قلبه لها الإيمان واليقين والبصيرة والهدى ما تستقيم به خطاه وتطيب به حياته. فإن البعد عن سيرته والجهل بسنته مزق يهدي بصاحبه إلى الظلمات يتخبطها وجهاله يرضي بها. وما أحسن قال شاعر: الله زاد محمدا تكريما، الله زاد محمدا تكريما، وحباه فضلا من لدنه عظيما، واختصه في المرسلين كريما، واختصه في المرسلين كريما، ذا رأفة بالمؤمنين رحيما. صلوا عليه وسلموا تسليما. أحبتي في الله، لا حاجة لنا بتاريخ فلاسفة يونان وهو رومان وعلماء الأفرج، فلدينا في تاريخنا حياة شريفة مملوءة بالجد والعمل والصبر والثبات، الحب والرحمة والحكمة والسياسة والإنسانية الكاملة، لا وهي حياة نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحسبنا بها وكفى. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. सुभान अल्लाह। वो देखो नूर बरसाता अरब का ताजदार आ गया, वो देखो नूर बरसाता अरब का ताजदार आ गया, बेनवा और बेकसों का गम कसार आ गया।